انا جبت لكم كماله ديك الفيديو اللي كنت وعدتكم به. دابا كيف ما كتشوفوا معنا، يعني علاش عملت لكم هذا الفيديو هذا طويل هيدا، كيف ما كتعرفوا معنا يعني من البداية بحال رجعنا باش تتوما يبان لكم الفرق ويبان لكم يعني بزاف د الحاجات. هذا الفيديو هذا ماشي طويل بحال الاولاني، يعني باختصار ديك الشيء هانتوما غادي تشوفوا كلشي قبل عينكم. وهاد الدوتشه هادي غادي تبدل عليكم مرة دابا في هذا الفيديو هذا، يعني مفينيه ب les niches ديالها، بالضو ديالها، بالاكسسوارات ديالها، بكلشي ديالها كيف ما كتعرفوا معنا. وكنت عملت معكم نهار الاثنين، ولكن ما تمشي ما مشاك الله، ما دركناش نكملوها نهار الاثنين، يعني كان خصني ضروري نكملوها ونفينيها عاد ننزل لكم من الاول حتى الاخر باش تكون اثاره وتشويق، باش كيكون داكشي واعر ناضي كناضي. دابا كيف ما كتشوفوا معنا هاد الدوتشه هادي غادي تبدل عليكم، يعني غادي توسع، غادي تبدل لكم، غادي تقولوا ماشي هي هادي ديك الدوتشه، يعني مفينيه معدله وكلشي بالزليج متر وعشرين على 60 كما كتعرفوا معنا. الزليج متر وعشرين على 60 ساوي 150 درهم الزليجه، يعني كيوصل حتى 180 درهم المتر. انا الاثمنه واخا ما كنبغيش نقولها، بزاف الناس كيقولوا لي قلت الثمن ديال الخدمة، قلت الثمن ديال السلعة، لا كل واحد شحال كيبيعها، والخدمة ديالي الثمن ما نقدرش نقولوا علاش. mais غنقول انا هنايا الثمن اخر غيمشي وغيقول لي تينا مرة اخرى كنتي قلتي في واحد الفيديو شبرتي واحد الدوتشه قدا وقدا، وهذا تقول لي قدا وقدا. علاش؟ بنادم ما كيعرفش العواقب ديال الحاجة، ما كيعرفش الثمن اللي في الحاجة، كيشوف هو غير الخدمة وكيشوف هو غير الحاجة صغيرة والحاجة كبيرة، هادشي اللي كيشوف. ما كيشوفكش تينا الثمن اللي ضربتي والثمن، راه كاينه الحاجة تكون مثلا كبيرة وفي نفس الوقت هي سهلة، وكاينه الحاجة تقول هي صغيرة وفي نفس الوقت صعيبة، هادشي اللي كاين. دابا كيف ما كتشوفوا معنا هذا هو الفيديو كمل الاولاني، حنا عملنا لكم هي partie ديك الاولاني باش تعرفوا كيفاش، يعني حنا كنا هنايا خليناها، يعني فينيناها وخليناها هنا. دابا عاد غنبداو في partie الثانية اللي شفتوا معنا هنايا، في كاين finition الدوتشا وكاين داكشي ناضي الخوت. اول حاجة بعدا هاد الزليج هذا كيتخدم بميزان الليزر باش نشبروا ال niveau ديال الحيط، وباش كيكون ديك الزليج ميزان، وماشي اي معلم غيخدم هاد الزليج هذا، باش نكونوا واضحين، باش بلا ما يبقى يقول لي شي واحد كدا تينا بحال اللي قال لي واحد خانه قال لي كتصنع الصواريخ ولا ما عرفتش شني. واخا ضروري خصني نشكر الصنعة ديالي، حيت اذا ما شكرتش الصنعة ديالي ما كاينش اللي عشكرني، والصنعه ديالك هي اللي كتكبر بك، وهي اللي يعني هي اللي كتكبر بك، كبرتي بها تكبر بك، الصناعة عزيتيها تعزك، دليتيها تدلك. هو هاد الزليج الخوت اللي كتشوفوا معنا هذا وصل حتى 150 درهم البياسه وحده كيف ما كتشوفوا معنا، جوج بياسات كيجيو في الكرتونه 300 درهم. دابا كيف ما كتشوفوا معنا ملي شبرت ال niveau، واحد التكنيك جديد انا نوري لكم. المهم الانسان يستافد. دابا ديك ال bouchon ات ديال الماء باش كنعلمهم بهاد العلامات زائد ديال الليزر. انا جبتها في bouchon ه باش ملي غنزل الزليجه غنعمل ليها واحد كاغيط مدور غادي نلصقو باش يعطيني غير العبار، باش نشبر به العبار، ومن بعد كنتقبل. المهم هذه هي افاده للناس اللي زليجي اللي كيشوف فيا، او لا اي زليجي او لا شي واحد باغي يعدل الزليجه، واخا ما يكونش معلم راسو في الدار، كتعلم الزليجه بشي حاجة هيدا وكتقبل. المهم معلم ضروري يكون معلم، هادشي اللي كاين. دابا اول حاجة كنتقبو bouchon ات ديال الماء باش كيجي داكشي ناضي. وهاد الزليج هذا الخوت انا قلت لكم ماشي اي واحد، ماشي اي معلم كيركبو، كاين معلم اللي شديد يقدر يركب لك اي زليج، الزليج دا 40، الزليج د متر وعشرين على 60، الزليج د 60 على 25، كاين معلم اللي شديد. كاين معلم اللي غيركب لك الزليج الصغير ما يعرفش يركب هاد الزليج هذا، ما يعرفش يخدم به اصلا ثقيل، يعني الزليجه كتوصل بالكولا ديالها بهذه ديالها كتوصل حتى ل 35 كيلو باش يوزع يا خو، راه صعيبة بزاف وماشي سهلة. دابا كيما شفتوا معنا ديك الحيوط اللي دريسينا شربوا بزاف، عطشو خصنا نرشوهم بالماء ولكن صحاحين. وكولا شي حاجة مزيانه كتوصل حتى ل 50 درهم، الخانشه وحده فيها 25 كيلو، يعني 50 درهم نش الخانشه. هذا الزليج هذا كخصو كولا تكون صحيحه، وكولا كتعملها في الزليجه وكتعملها في الحيط. يعني دابا انا هاد المعلومة هادي كنعطيها للناس اللي باغيين يخدموا بهاد الزليجه هذا. معلم اللي تشوفو كيخدم لك كولا كيعملها في الحيط وكيلصق الزليجه، قول له لا والو، وقفوا نيشان. عرفتي علاش؟ الزليجه خصها تكون الكولا في الزليجه وخصها تكون في الحيط باش كيشبر صحيح، حيت هاد الزليج هذا ثقيل، ويكون الحيط مدريسي ميزان، يعني يكون الحيط ملبس ومعدل الميزان. المهم يكون، علاش حنا قلنا في الاول شنو قلنا؟ قلنا معلم، يعني خصو يكون معلم اللي يركب لك هاد الزليج هذا، ماشي اي معلم غادي يركب هاد الزليج هذا. حنا ماشي كنشكروا راسنا او لا حنا كنعملوا هادشي، حنا كاملين كنتعلموا وتا واحد ما خلق معلم. وكيف ما قلنا يعني جد الناس في الدنيا ما كيتعلموا والو، شكون هما؟ هما اللي كيحشم واللي كيتكبر. واغلبيه الناس كيكونوا عندي هنا في commentaire. كيبقى يفهم عليك ويبين لك راسو فاهم ويبين لك راسو هذا، هو ما فاهم والو. كنجي نشوفو كنقول لا حول ولا قوة، خسارة بعيد عليا، كون كان قدامي نعلمو ونوريه شنو كاين، ولكن بعيد عليا راه وما عرف فاين كي commenter، يعني خلي على خاطرو صافي. هادشي اللي غنقولوا له. دابا كيما شفتوا معانا كنخدموه بالكرابات، وكيكون الحيط ميزان، داكشي ماشي ميزان، وهذا بلا كرابات ما يتخدم لك شي بلا كرابات باش نكونوا واضحين، يعني ضروري كيكونوا كرابات. وهادشي اللي كاين الخوت. واول حاجة بعدا كنبغي نشكر الناس الجزائر، ما كنتش عارف راسي عزيز عند الناس الجزائر حتى لهاد الدرجة. والناس تونس، الناس تونس كيشكروني بزاف، والناس الجزائر كيشكروني بزاف. تحياتي للناس الجزائر من هنايا، اي واحد من الجزائر كيشوف هذا الفيديو هذا كنقول له تحياتي ليك. وحنا كاملين مغاربة وحنا كاملين مسلمين، ما كاينش شي فرق. وانا بالنسبة لي اللي عندي بشر كامل فحال فحال، ما عنديش مشكل مع بنادم مرة، واخا يكون بنادم مسلم ولا ماشي مسلم ما عنديش مشكل معاه، هيحترمني كانسان كنحترمه كانسان. هذه هي، ما غنكونش انا شكون انا اللي غنبقى نقول لا هذاك مسلم ولا هذاك ماشي مسلم. هذه هي الهضرة خاوية وصافي. الانسان كيحترمك كتحترمو لله في سبيل الله، صافي. هادشي اللي كاين، ما كاينش ديك انا عندي كلشي بنادم فحال فحال، وعندي كامل بنادم عزيز واللي كيقدرنا ويحترمنا. حنا التراب ديال الرجال، ما كاينش ديك نبقاو نقولوا حنايا احسن من ادم ولا لا لا، داكشي ما عندناش. صافي الخوت، كما كتشوفوا معنا دابا كنتقب موطع ديال الطاسه suspendue، ديك السيبوره اللي شفتونا لبسنا عليها، هذه هي البلاصة ديالها اللي كنتقب. جاتني هاد ال bouchon هذه ديال الرشاشه ديالها، واللي هي كنتقب لما المسائل ديال ديك ال tourneuse وديك المسائل اللي غيدخلوا في الماء اللي كيهبط الماء دواد الحار. دابا هذا اللي كنعدل فيه اللي كيهبط الماء دواد الحار، وهذوك راه هو اللي كيهبط الماء الحلو، وديك الجوجه الصغار بموطع ديال الرشكه ديالها باش كتزير في الحيط. وهذا الشيء اللي كاين، هانتوما غادي تشوفوها ملي غادي نفيكسيها في موطعه غادي تجي واعرة. صافي هادشي اللي كاين. وواحد السيدة ملي كنت عدلت الطواليت هادي كانت قالت لي واش هذا طواليت ولا wagon ديال ال train، يعني واش ال train ولا طواليت. هاتينا تشوف اختي كيفاش غادي ترجع، غادي ترجع شي حاجة واعرة، غادي ترجع حسن wagon ديال ال train وحسن من الطواليت وحسن. هاتينا غادي تشوفها وتشوف الخدمة كيفاش عامله. يعني الانسان ملي ما كيجبر فين ينتقدك كيبقى ينتقدك بشي حاجة خاويه. كاين مسكين اللي ما عندوش الدار، كاين اللي ما عندوش فين يسكن، واش الناس جبروها؟ هادي راه الدار واعره، هادي راه جات في العوامه حدا الدريسيه، هادي الدار راه جات في الموقع، جات في ال centre، جات في الشارع الكبير. انا دابا كنهضر مع الناس اللي من طنجه اللي يقدروا يفهموني، والناس الداخل، يعني جات في ال centre، جات في الموقع واعر، يعني كلشي قريب ليك، كلشي دابا راه السكنة راه في قرطحنه، وخصك بالثمن وما تجبراشي وفي الجبره. هادشي اللي كاين. دابا كيف ما قلنا الخوت، الزليجه كخصها تكون فيها الكولا ديالها وفي الحيط، يعني باش كتصحح. اذا ما كانتش الزليجه فيها الكولا والموطع ديالها يكون في الحيط راه ما يجيش صحيح ودغيا غادي يزول. علاش؟ هذا بلاكه كبيرة كخصو يكون عامر بال ciment، باش ملي كتجي تقف منه اولا كتجي تعلق شي اكسسوار ولا شي حاجة كيكون داكشي صحيح وكيكون داكشي يعني شابر. وهادو ديك اللعيبات اللي كنهز بهم ديك الفنطوزات يعني كيكونوا صحاحين حتى هما كيعاونوني، ولكن انا كنفضل نخدم بلا بيهم. علاش؟ حيت ملي كتخدم بيدك direct كتحكم في الزليجه، اما بيهم المهم مزيانين، ولكن دا مثلا كان شي موطع مزيره ولا شي حاجة ما عندكش في تحشي يدك كتخدم بهم مزيانين كيصلحوا. بالحق اذا كان مثلا هيدا بحال هيدا اتساع كيف ما كتشوفوا معنا كيف ما هي شباب، يعني ماشي مشكل كتخدمها بيدك، المهم الحاجة تخرج متقونه، هذا هو الاساس. المهم الخدمة طلع ناضيه، وكما وعدتكم هاد الطواليط هادي غادي تبدل عليكم، ما تعقلوش عليها مرة. والناس انا قلت لكم اللي كيقولوا لي نزل الاثمنه ديالك شحال كتشبر، ما نقدرش ننزل الاثمنه، هذه ما كايناش في العالم. مرة نزل لك انا الثمن ديال الخدمة ديالي شحال كنخدم وشحال كذا، باش اخر يقول لي تينا الطواليت شبرتيها مرة اخرى قاده وقاده، ما نقدر نزيد ما نقدر نقص. باش نقول لكم اللي كاين، انا الثمن ملي كنمشي كنقول لهم client بيني وبينه، ما كنقولوش في هذا. نقدر نقول لك توصل لقاده. دابا هاد السيدة هادي انا نعطيك هي مثلا، دابا هاد السيدة هادي بحق يدي وبالسلعه وكل شيء راه تكون دخلت لهنا واحد 3 المليون، يعني بكل شيء ديالها بحق يدي انا وبالسلعه وكل شيء. الحق ماشي شي اخر يقول لي لا قلنا الثمن شحال الخدمة حق يدك، هذا كيتسمى فهمتيني، هذا كيتسمى دخلتي معايا في كل شيء فهمتيني. هذيك لا ما كايناش الاثمنه، انا ما كنقولهمش هاد الخدمة، نجي عندك نقول لك الثمن الخدمة قد وقد، تفاهمنا هو هذاك، ما تفاهمناش لا يكلف الله نفسا الا وسعها. هادشي اللي كاين. دابا الخوت كيما شفتوا معنا ديك الزليجه اللي فقنت كنعمل لها ال chanfrage، يعني بماكينه كنقراطي. علاش؟ حنايا قلنا ماشي اي معلم غيقدر يخدم لك هاد الزليجه هذا، يعني كاين معلم. اللي كيتحكم في الماكينة بال chanfrage وعيجيبها مضروبة نيشان. كاين معلم اللي ما يخدم لكش بالماكينه هيدا، ما يعرفش يخدم الماكينة ويقتل الزليج يجيبو نيشان ويحيد له ديك الكورنيزه اللي كتجي في الحاشية باش كيجي داخل مع بعضيتو. يعني هنايا اللي قلنا هاد الزليج هذا كيتخدم تن 80 درهم للمترو، تن 90 درهم للمترو، تن 85 درهم للمترو. المهم كل معلم وشحال كيخدم. معلم اللي في يدو راه كيطلب الثمن ديالو، والمعلم اللي ماشي في يدو راه عيطلب لك داك الشيء رخيص. انت عاجب لك الله هاوتا، عجب لك الله الساتي الرخا، ولكن في الاخر عجبها الخدمة داكشي اللي كنتي كتوقعو ما عتجبروشي. يعني من الاحسن الانسان يعمل حاجة مزيانه ويمشي على قد الجهد ديالو ويعمل حاجة مزيانه. دابا كما شفتوا معنا كنسكوتشيو ديك القنت باش ما يخرجش لا هيدا لا هيدا، باش كيبقى مفيكسي. كنعملوا له لصق السكوت l'emballage باش كيبقى صحيح. المهم اهم حاجة الخدمة تكون متقونه. دابا كما كتشوفوا معنا كنتقبوا ديك البوشونه ديال الماء كنتقبها بالماكينه. تحياتي لخاي ابراهيم فرنسا، كنشكرك بزاف اخاي ابراهيم. خاي ابراهيم الله يعطيك ما كتمنى اذا كنتي كتشوف هذا الفيديو هذا، كنشكرك اخاي ابراهيم، انا دائما كندعي معاك، الله يعطيك ما كتمنى والله يسهل عليك. هادشي اللي غنقول لك اخاي ابراهيم في هذا النهار الجمعة هذا. دابا كيما شفتوا معنا ملي سالينا ديك الزليج دابا كنتقب لينيش. هنايا عاد تكون واحد لينيش مزيونه، هانتوما كتشوفوا كيفاش غادي نخدمها. غادي تجي داك الشيء واعر، غادي نخدمها بواحد الزليج في الكحال حتى هي غادي يجي داك الشيء واعر. كنحفظ لاموطع ديالها، ولكن كنتكايس عند كنصفي عند الجيران الجهاد اللي هن. يعني بقات جعبه وحده اللي غنخلي، هانتوما كيما شفتوا معنا جعبه وحده اللي خليت، وهيداك وكنتكايس عندك نصفي الجهاد الجيران، يعني عندك نخرج من الجهاد عند الناس. هانتوما كيما شفتوا معنا كنضرب هي بالعقل. علاش بقات جعبه وحده؟ جعبه وحده يعني اذا غفلت هيدا ولا هيدا غادي يخرج المقدي عند الناس. دابا كيما شفتوا معنا هذا السرجم هذا طويل بزاف. فين هو السلم؟ هنا عتكون الدوتشه هنايا بالضبط. انا نتوما تشوفوا كلشي، يعني دابا الدوتشه فين وكلشي. هذا السرجم هذا انا قلت ملي كل انسان كيدوش، يعني هذا السرجم هذا كبير بزاف، غادي نقصوا منه، غادي نرجعوا فيه 70، هو فيه شي متر و20، واخا كيبان لكم في الكاميرا هذا صغير ولكن طويل بزاف. حنا غادي نرجعوا فيه 70 باش حتى الانسان ملي يكون كيدوش اولا شي حاجة وفتح السرجم، يعني غيكون فايت الوقفة بنادم. السرجم فايت الوقفة بنادم، ماشي بحال الانسان يكون كيدوش ولا شي حاجة ويضربوا الريح يفتح السرجم ولا شي حاجة ويعمر فيها الريح. حنا ما كنهضروش دابا على الصيفية، الصيفية دابا ماشي مشكل، ولكن مع الوقت في البرد. واغلبيه الومنيوم، يعني هي مفينيه دابا معلم ركب لها الومنيوم ديالها وركب لها كلشي. الومنيوم كيشبر السخانه، انت ملي كتفتح هيدا كتجي لك ديك اللهبه ديال البرد في هذه تما كيعمر فيك الريح. دابا كيما شفتوا معنا هذا السرجم حيدنا له المسائل ديالو. المهم حيدنا باقي ركب ديك الزليجه الفوقانيه، هذيك الزليجه اللي شفتوا معنا في هذه عملنا لها لينيش ديالها. المهم هذا الزليج هذا كيسربي ولكن ثقيل بزاف، هو واعر، الخدمة ديالو مزيونه واعرة، واخا صعيبة وواعره ولكن ثقيل بزاف، كيسخسخ عرفتي، جوج الزليجات يسخسخوك مرة. هادشي اللي كاين. وعاد اذا نزلتي على قنته ولا شي حاجة خصك تبقى تكيس عليه، عرفتي بحال اللي كتنزل الزاج يقدر يتفرم، واذا تفرم مشى صافي ما يمكنش، حيت اذا تفرم له ديك ال brio ديالو خصك تحيدها. مشات 150 درهم. هادشي اللي كاين الخوت. صافي كما كتشوفوا معنا ديك كوادرو حيدناه ديال الطواليت، حيدته مرة باش تعمل تما باب الومنيوم. هذه هي اللي عركبوا بها لينيش الخوت كما كتشوفوا معنا، هي هذه غنعدل بها لينيش. انا صورت لكم لينيش كيفاش غنعدلها. هي لينيش عملت فيها نهار د الخدمة، هي لينيش بوحديتو، والله الا لينيش بوحديتو اقسم بالله الا عملت فيها نهار د الخدمة هذه بوحديتو. وانا كنصور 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 وشوية التليفون طفالي من الصرج. المهم عملت شي لقطات فيها ولكن ما صورتهاش كاملة، التليفون تسالى لي بالصرج، قلت ضروري خاصني نكملها، ما يمكنش تمشي على غدا عاود نرجع نصور وكذا، وهادي ضروري خاصني نكملها وداك الشيء اللي كاين. المهم هادشي هذا ماشي مهم، المهم هي الافادة وهي finition وهي الانسان يدي واحد الفكرة. والانسان دائما ملي يكون عايصلح شي دار ديالو ولا شي حاجة ما يبقاش يحلم اكثر من قياس، خصني هادي لا تبقى تشوف مثلا شي مكازه خصني فحال هادي، خصني فحال هادي، خصني فحال هادي، وتحير وما تعرف ما تعمل. مشي على قد جهدك ومشي على قد واحد الحاجة الاستطاعة ديالك، ومشي على علاش عاد تحلم بزاف ما توصلش لداك الشيء اللي بغيتي، يعني ما يصدقلكش داك الشيء اللي بغيتي. دابا كيما شفتوا معنا ملي كنضرب بالديسكو هيدا باش ملي نعمل ميطالون باش يلصق الميطالون في ديك الساقيه الديسكو ما يلصقش في brio. المهم نتوما الحرفية غيكونوا عارفين شنو كنبغي نقصد، حنا هادشي هذا شرحنا للناس اللي ما يكونوش عارفين. باش حتى ولا شي معلم بغى يعدل لك ولا شي حاجة كتكون عندك خبره وكتكون عارف شنو كاين وكتكون عارف اي حاجة. دابا كيما شفتوا معنا دابا كنعملوا شي باكيطه هذا ال chanfrage بماكينه الخوت، هانتوما كيما شفتوا معنا يعني ال chanfrage داكشي ناضي كناضي، كيجي واعر وكيجي، وماشي اي معلم، انا كنقول لكم ماشي اي معلم كيعمل هذه الخدمة هذه، كاين معلم زلايجي فيه وفيه. هذا هو زلايجي د بصح، هنايا كيبان زلايجي د بصح هو في هذه الخدمة هذه. اما الزلايجي اللي كتركب الزليج ديال 40 ولا ديال هذاك الشيء، ما هذاك الشيء اي واحد، هذاك ساهل. هذا هو الفن الزليج هو هذا، يعني الانسان كخصو يكون هنايا باش كيبان الانسان معلم الزليج ولا ماشي معلم. وهذا الشيء اللي ماشي كنقول انا معلم ولا شي حاجة. علاش كيبقاو ينتقدوني بزاف؟ انت كتهضر بزاف وكتبقى تشكر راسك. انا ماشي كنشكر راسي، انا كنهضر عفوي عادي. دابا كيما شفتوا معنا ديك les niches اللي لصقنا، انا غادي ندوز لك كابلي ديالها. عرفتوا علاش انا غادي ندوز لك كابلي ديالها؟ باش نفيكسيها مرة، باش علاش؟ باش ماشي باش ملي لصق la spot ديالو ولا شي حاجة، باش ماشي شي électricien عادي حايد spot ويبقى يلصق، يبقى يجر لك كابلي ديالها. انا غادي نجر كلشي ونضي كلشي ونعدل كلشي باش ملي هو ملي يجي معلم يلصق غير الساروت de prise. علاش انا قلت لكم انا كنجيب معلم اللي نتفاهم معاه؟ دابا كون كان انا شي معلم مثلا عايش معايا العكاز في الخدمة ولا شي حاجة ما كنعرفوش، نقول خليه تيجي هو ويعدلو بالراس وما نعدلوش انا وما نضربلوش الحساب، فهمت؟ ولكن لا، دائما في الخدمة خصهم يكونوا معلميه متفاهمين، هذا متفاهم مع هذا، وماشي عملتي défaut ولا شي حاجة مثلا ماشي تبقى تمسح في واحد معلم اخر. دابا بزاف المعلميه كيعملوا هيدا في شي دار، انا كنت لا ماشي انا، لا خصو معلم يعدل لك، لا خصو القباص يعدل لك، لا خصو مول الضو يعدل لك، لا خصو، لا، ال défaut ديالك اعترف به صافي. وقبل ما تجي تعمل défaut يعني خصك تكون معلم، ما تخليش بنادم يلاحظ فيك. تخيل يجي اخر يقول لكم معلم واش عندها هذيك، راه هي شو كيفاش عامله فيها، تعمل ولا تقول من بعد نعدلها، اولا فيها تعمل وجهك تبان صغير مرة، تبان صغير. لا، خلي بنادم يجي يقول لك معلم الله يعطيك الصحة ما عندي ما نسالك. انا هيدا كيتعجبني نسمع، كيعجبنيش نسمع معلم ش عندها هذاك ولا ش عندها هذاك، وما نحملش نسمع. قبل ما نسمع نكون فينيت الشغل ديالي، قبل ما يقول لي شي واحد نكون فينيت الشغل ديالي، ما نخليش بنادم يلاحظ فيا ولا نطلب الثمن ديالي في الخدمه، نعدل الشغل ديالي معوض ونطلب الثمن ديالي، ولكن نجي نخلي نغيز الشغل، ما نخليش بنادم فين يهضر لي ولا فين يلاحظ لي هذه، خليه فاتح دقمو كيشوفو كيضحك. هيدا بزاف ال clients. دابا هاد السيدة هادي ملي جات جبرت اقسم بالله لا كتضحك، غلبت عليها الضحكه، ديك الضحكة الفرحة تبدلت عليها الطواليت ديالها مر. انا كنشوف لها في وجهها وحسيت بيها. وهيدا خص يكون بنادم، ماشي تجي لا هذاك القباص اللي خلى داك الشيء هذا، ولا هذاك القباص اللي كنعمل ليه هيدا، ولا هذاك مول الماء اللي كان، لا، ال défaut ديالك ديالك صافي. ال défaut د واحد الحاجة تينا كتخدمها ديالك، ال défaut ديالك ما تبقاش تقول انت معلم. خصك في الاول تجبر الحل ديالها، اولا في الاول تعامل مع مولات الدار اولا مع مول الدار اولا مع شي حاجة، كتقول له اجي فلان هادي معلم خليها هيدا واش نخدم عليها هيدا، تينا شنو المشكل ديالها، باش تا ولا هذاك كتكون بعدا عارف مول الدار شنو كاين، وكيكون استشارتي مع مول الدار وكيكون مثلا قلتيها له، ماشي تا ما بغاتش تعدل لك عتمسح في واحد اخر ولا لا، هذيك لا ما كايناش. يعني انت خص دابا انا هذا الشغل هذا اللي كنعملها هو الدوتش هذا plombier، ولكن لا ماشي نخليه هو يركبو ومن بعد نقول له لا ما عدلتهاش مزيان ونخدم على العوجيه ديالو. لا، خصني نخدمو من الاول، خصني نخدمو انا باش من نخدم على ال siphon نعرف راسي شنو كنعمل. انا قلت له خلي انا غنلصقو هذا، يعني بلاطو الدوتشا، قلت له انا غادي نلصقو ال siphon الدوتشا، قلت له انا غادي نلصقو خليه. علاش؟ باش نعرف راسي شنو كنعمل، باش ماشي حتى الاخر نمسح في plombier. لا، يعني الانسان خصو يكون هنايا، هذه كنعطيها لل client ولا شي واحد باغي يصلح الدار ديالو ولا شي حاجة كافاده، كان المهم الانسان يستافد من بعضياتو. هادشي اللي كاين، انا ماشي كنقولوا معلميه ولا منا كتفرق ولكن لا، الانسان فهمتيني حنا باقي حنا كلشي باقي كيتعلم، يكذب عليك كذاب، ولكن الانسان فهمتيني يعمل الحاجة متقونه والحاجة في موطع. الانسان كيعطيك الواجب ديالك وعمل الحاجة مزيانه. راه شوف، راه الانسان تعمل له الحاجة ماشي مزيانه ويدعي فيك، هو خسر داك الشيء من جيبو ويدعي فيك، اقسم بالله حتى تخرج فيك. عرفتي علاش؟ حيت هو حيده من جوعه وخسار وحلم هذيك الحلمة اللي حلم باش تكون الطواليط عنده، وتجي تينا تعمل له داك الشيء اللي بغيتي تينا وداك الشيء ماشي هو هذاك، وهذا راه تخرج فيك. راه ما عمرك تقول الحمد لله. اذا ما خرجتش فيك اليوم تخرج فيك غدا، اذا ما خرجتش فيك غدا راه تخرج فيك بعدو. هادشي اللي كاين، الانسان طلب الثمن ديالو وكتعمل حاجة مزيانه، وهادشي اللي كاين. انا شحال الناس كيشكروني كيقولوا لي كيعجبونا في videos ديالك حمزة، كيفاش كتهضر وكيفاش كتشرح وكتشرح داكشي بالتدقيق وكذا وهادي وهادي. صافي الخوت، دابا كما شفتوا معنا هاد الدوتشه هادي، علاش حنا عليناها؟ ديك القادوس اللي هو مع الحيط هو اللي عللنا، اللي شاركنا فيه قادوس ديال ال siphon، يعني هو اللي طلب لنا هذا العلو هذا كامل. حيت علاش هي الدوتشه كتعدي كاملة عالية بحال هيدا، ولكن حنايا ملي هضرت مع مولا الدار طيحت هذه الفكره، قلت له شوف خلي الدوتشه عالية بوحديتها، ومن تما عاد تجيب الدجاجه، حيت هنا من بعد غادي تعمل الدجاجة هي. وقلت لها من هنا تكون طايحة، هانتوما كيما شفتوا معنا دابا فين هي الطاسه suspendue، في كنعدل المراسه ديالي تما غادي تجيك طايحه، يعني غادي تجيك مع الباب نيشان. انا ملي غادي نفيني لكم الدوتشات وما غادي تشوفوها كيفاش غادي تجي، وغادي تجي مزيونه، ويعني غادي يجي داك الشيء واعر. طيحت عليها plan هيدا، قلت لها الدوتشه نعملوها واقفه، وانا اللي قلت plombier، يعني قلت له تاد الفكرة هذه اللي كتشوفوا معنا انا قلت plombier، يعني قلت له شوف نجيبوا الدوتشه عالية والارضيه تحت منا نجيبوها حانيه، تما تكون الدجاجة ما باينش. قال لي صافي مزيانه داك الشيء اللي كاين. دابا كيما شفتوا معنا هاد الطرف هذا اللي كنقطع موطع ديال ال siphon، وهذاك اللي مطراسيه راه هي غادي نزلج بها ال siphon، هذه اللي سولت دابا غادي نزول بها ال siphon، غادي نزلج بها ديك الطابة ال siphon. صافي كيما شفتوا معنا ال siphon غير منزل باش تابر بها العبار، هو القادوس. الناس اللي ما عارفينش علاش دابا هي الصنعة عندها اللغة ديالها بوحدي تعاونت، بحال اللغة ديال الحاج، بحال اللغة ديال الزنقة، بحال اللغة زنقاويه. وهيداك دابا الصنعة عاونت عندها اللغة ديالها بوحديتها، يعني ماشي اي واحد غيعرف اللغة ديال حنا. على داك الشيء باش انا كنهضر هيدا. ال siphon هو القادوس اللي كيهبط الماء، هانتوما كيما شفتوا معنا. دابا ملي ساليت الحيوط كاملين ساليتهم مرة، غادي نبدا في الزليج ديال الارض. هو هذا حتى هو الزليج د متر وعشرين على 60 كامل، خدمت انا بالزليج د متر وعشرين على 60 بلاكه كبيرة. دابا كيما شفتوا معنا هذا موطع الدوتشه ها هو يعني جمية zéro. دابا هذا فين كنعمل هاد الزليجه هادي ماشي كولا، هذا métallon. علاش هاد الطريف صغير ما عتشبروش كولا الزليج، يعني خصو ال métallon الصق صحيح هو اللي عيشبرو، حيت الطرف صغيور ما يمكنش يلصق بالكولا. صافي كيما شفتوا معنا هنا عاد تكون اصلا الدجاجة، وشو شحال دمية لعند ال plan. دابا هذا هو ال siphon اللي هضرنا عليه، غنحيدو. هذا كيتقلب على جوج جهات الغلاقه ديالو، بغيتي دابا بغيتي يعني كتعملو على الجهة inox، بغيتي هاد الموطع اللي كنزلج كتقلب على الزليجه، ولكن هو من الاحسن يتزلج باش كيجي كيشبه الارض، كتبان هي واحد الخاويه. هانتوما عاد تشوفوا ملي غادي نساليها اللي كيهود منا الماء. صافي وهذا ال siphon هذا الخوت، الانسان دائما ملي اللي يكون كيطيح له الشعار ولا شي حاجة، يعني ما صالح شي يدوش، يعني من الاحسن تعمل له شي حاجة باش الشعر ما يهودش فيه ويشدو. علاش كاين الناس اللي كيدوشوا كيطيح لهم الشعر، وديك الشعر اليوم غدا كيشد قادوس ديال الدوتشا. حنا عملناه بقادوس ديال 50 كبير، ولكن واخا هذاك الانسان من الاحسن الانسان اللي كيطيح له الشعر وقوادس فيهم la pente، يعني قوادس عملنا لهم la pente، هانتوما كيما شفتوا معانا فيهم la pente، فيهم مسائل ديالهم، فيهم كلشي، ولكن الانسان دائما الاحسن يعمل الاحتياط ديالو. وهذا الشيء اللي كاين. انا ملي تعطل عليا plombier انا كنعدل المسائل كنعدل له، ولكن داك الشيء واعر عدلته له، قلت له انا غادي نعدل لك واخا تعطلتي، انا غادي نعدل لك المسائل تجي تجبر داك الشيء راكب. صافي الخوت هانتوما كيما شفتوا معنا. وهذه هي السيبوره اللي كنت عدلت مرة اخرى، ديك الطاسه اللي كنت لصقتها في الحيط هي هذه السيبوره الخوت كما كتشوفوا معنا. طاسه شي حاجة واعرة، ماركة غالية، الباب ديالها ماركة غالية حتى هي، ولكن داك الشيء واعر كيهود. هانتوما شفتوا ما كتشعطش الباب ولا واخا ترخيها كتهود بشويش، كتشد بشويش. وهذه البوشونه ديال الماء كيما شفتوا معنا هي اللي غادي نلصق هنايا. المهم غادي تبدل عليكم الطواليت، غادي تبدل عليكم مرة ما تعقلوش عليها. دابا غادي نعمل لها الرشكه ديالها، غادي نعمل لها حيت البوشونه اللي كتيري الماء راه هي داخل كيما شفتوا معنا. دابا غادي نعمل لها ديك الطويركات ديال البلاستيك باش فيهم كتضرب بوشونه وكتضرب في البوشونه الداخلانيه باش كيهود الماء. هانتوما كيما شفتوا معنا كنزيرهم. المهم داكشي ساهل، داكشي ساهل حنايا فهمتي، داكشي ساهل ماشي شي حاجة صعيبة. ولكن هي شوف، هي الا جينا نشوفوا حتى حاجة ما سهلة وحتى حاجة ما صعيبة، الانسان عمره ما يقول شي حاجة سهلة، راه حتى شي حاجة ما سهلة، راه كل حاجة عندها الهادي ديالها. المهم الانسان انا بالنسبة لي واخا كنقول الحاجة سهلة هي ماشي سهلة. قال لك اللي كيقول العصيده باردة يعمل يدو فيها. دابا كيما شفتوا معنا ديك الاكسسوارات اللي كنا كنركبوا مرة اخرى، واش كنت عملت لكم فيديو، وهما هادو. هانتوما كيما شفتوا ها هي الطواليت ديالنا جاهزة ومعدله وناضيه. هاد الكريفو هذا السيدة تتجيبو من الليهان، حيت هي ما كتعيش هنايا، كتعيش اللين، كتعيش على برا. تتجيب الروبيني ديالهم وتجيب المسائل ديالهم على برا، وتا الكريفو ديال الدوتشا mélangeur هنايا غادي تكون واحد بومبيه حتى هي غادي تجيبها مرة اخرى، غادي تجيبها وديك الساعة نعدلوها لهنا فوق المراية. واحد بومبيه اللي كتجي كتشوف في المراية، المهم مزيونه هي كتعوج ديك البومبيه. كيما بغيتي كديها كديها. هذه هي الطاسه ديالنا. السيبوره راهي داخل في الزليج، كتبان غير الطاسه وكتبان البطونه ديالها، كتيري الماء من الحيط. هانتوما كما شفتوا معنا، داك الشيء واعر وداك الشيء غالي الخوت، والله الا غالي بزاف، ولكن داك الشيء واعر. الانسان يتهلا في راسو. المهم اي حاجة شريتيها غالية شوف هي معلم اللي غيعدل لك خدمة مزيانه باش ما يهلكلكش المسائل ديالك ويضيعك. هادشي اللي كان، الانسان يتهلا في راسو وباش كتشوف حاجة مزيانه. هادشي اللي كاين. هانتوما كما شفتوا معنا الدوتشه كيفاش رجعات. جا القباص، نسيت ما قلت لكم شي، عمل la plafond القبصه. هو القباص صاحبي، انا اللي جبتو لهنايا، plombier صاحبي، انا كنجيب بنادم اللي غنتفاهم معاه. هانتوما كما شفتوا معنا طفيت الضو وهيداكم مضويه، وتبدلت عليكم هذه ولا ما تبدلتش عليكم؟ شوها كيفاش كانت. انا غادي نوريها لكم كيفاش كانت، انا عندي مصوره كيفاش كانت، انا غادي نوريها لكم كيفاش كانت وكيفاش رجعت. هاد prise الخوت هنايا كتعمل واحد السخان اللي كيسخن الدوتشه، وتا اللي نعاود عملنا la prise اخر. هذه الرشاشه ديال الطواليت، وهنايا mélangeur غادي يكون mélangeur، تجيبوه هي على برا مليان، ما تجيبوش من هنايا شي حاجة على برا. هذه هي les niches، هانتوما كما شفتوا معنا، يعني عدلت على خارجه. هذا هو ديك التسرجم اللي كان حاني تم فين هو يدي، شو شحال نقصنا منه، يعني رجعنا فيه 70، جا مزيون وجعل الوقفة بنادم، وجا ديك الشيء واعر والدجاج مضبب. المهم ديك الشيء مزيون الخوت كما شفتوا معنا. les niches ماشي اي معلم غيخدم لك هاد les niches فحال هيدا. الانسان دا ما كانش معلم راه ما يطلعها شي فحال هيدا. انا جبتها خارجه، يعني بالديكور ديالي والفكرة ديالي عدلتها خارجه. هانتوما كما شفتوا معنا عملت لك quadro بالزليج النهار كامل. هادي les niches، هاد les niches هادي دات لي النهار كامل، اقسم بالله النهار كامل. واليوم الجمعة النهار كامل وانا خدام فيها. هذيك الطاقة اللي كتشوفوا معنا هنا غادي يكون الزاج شحال د ميال كاين، يعني هانتوما كما شفتوا معنا ديك الحيط اللي في الدوتشا مبني ميزان، يعني شحال د ميال كاين. ميال حاشاك بزقه بزقه تهود بحال القادوس، القادوس كيبارا الماء كامل فيه 90. هي ال siphon بوحديتو كيعمل 900 درهم. هذيك ال siphon ديال الماء الدوتشا، هذيك القادوس ديال الدوتشا الطويل اللي شوني هذا كيعمل 900 درهم، 90000 هي هذاك بوحديتو. وهاد الدريغوريه عارفين شي واحد كيتفرج فيا وكيخدم في هاد الشيء هذا يقول لي هاد الشيء كاين، يعني حتى حاجة. المهم كلشي غالي، ولكن الانسان يتهلا في راسو، الانسان يشوف معلم اللي غيعدل لك حاجة مزيانه باش ما يحشمكش وباش ما يضيعكش. هذوك التقابل اللي كتشوفوا في السقوف، معلم l'électricien ملي كان كيتيري كابليس ما لحقولوش وما كانش كيدخلوا في الثقبه نيشان اللي غيعمل فيها سبوطه، اضطرينا نتقبوهم ديك الساعة نعدلهم. انا غادي معكم كنصبغ اصلا، انا اللي غنصبغ الطواليت هادي وغنصبغ الدار باقي ما تجي لكم. انا ها نتوما كيما شفتوا معنا كيفاش كانت، شوها كيفاش كانت، وشوفوا واش كاين شي تغيير ولا ما كاينش. شوفوا كيفاش كانت، يعني هذه الاولانية، يعني تا علاقة وكابس ما كان فيها لا كابس لا حتى شي حاجه، كانت يعني مرة تا علاقه. شوف السرجم قداش كان طويل. المهم كانت تا علاقة كيما شفتوا معانا، يعني شوف كيفاش رجعت. وديك الدرجة كاملة طيحناها، اللي كانت درجه فوق درجه طيحناها. علاش انا كنعمل لكم يعني الحاجة كيفاش كانت وكيفاش رجعت؟ باش الانسان كيحس بالتغيير، كتحس بالتغيير. شو كيفاش رجعت الخوت، يعني رجعت داكشي واعر يا سلام. وديك الساعة تخليونا، ما تنساوش تخليونا الراي ديالكم في التعليق كيفاش كانت، وما تنساوش تصليو على النبي. الخدمة والله ما سهلة، راه عرفتي بحالاش كنخدم، راه بحال كنخدم بحال شي طبيب اللي كيعمل العملية ولا اللي كيعمل شي عملية. عرفتوا الطبيب اللي كيعمل العملية كيفاش كيخدم؟ اقسم بالله الا ديك كنخدم في هذه الخدمة. يعني الحاجة خصك تجيبها عبار، خصك اي حاجة تعقل على العبار ديالها، خصك تفنن، ما تخليش ال défaut موراك، ما تخليش بنادم يلاحظ فيك. وهاد الخدمة هادي يعني الزلج هذا وهادي كيبين ال défaut، يعني الانسان خصك تقل الخدمة ديالك باش كيجي بنادم شنو كتسمع الله يعطيك الصحة. وهاد الباب هادي باقي تكون باب الومنيوم، ولكن الومنيوم شي حاجة مزيانه. وكما شفتوا معنا هذه مراية وهذاك بلاكار راه هو. وخليونا ما تنساوش تدعيو معنا الخوت، تخليونا شي دعوات الخير، والانسان يصلي على النبي كما شفتوا معنا. ما تنساوش تصليو على النبي وما تنساوش تدعيو معنا. واللي عجبو الفيديو ما تنساوش تخليونا الراي ديالكم في التعليق. انا كنشوف الخوت الراي ديالكم كاملين في التعليق، كتدعيو معايا. الناس الجزائر كنشكركم بزاف، الناس ديال المغرب ديالنا كنشكركم بزاف، شكرا بزاف. اللي كيدعي معايا كنقول الله يرحم الوالدين والله يعطيكم ما كتمناو، وعواشر مبروكه الخوت. هذه هي الخدمة ديالنا كما شفتوا معنا. ديك الساعة انا غادي نوريكم الكوزينة هاد الدار حتى هي باقي غادي نريبها كاملة، وباقي غادي نعدلها من الاول يعني حتى الاخر باش ما نحرقش المراحل. وباقي غادي نبني في هاد الدار هذه في وسط الدار ديالي باقي غادي نبني فيها شي بيوت. المهم باش ما نحرقش المراحل غادي نخليكم دابا مع الدوتشا باش ما نبين لكمش كلشي الخوت، نخليكم مع الدوتشا تشوفوها. هذا هو اللي قلنا هنا معكم mélangeur. ديك الساعة غادي نوريكم اي حاجة بيت غادي نبنيه، غادي نوريكم كلشي. ما شفتوا معنا. ديك الساعة خليونا الراي ديالكم في التعليق، وتخليونا ما تنساوش تدعيو معنا الخوت، تخليونا شي j'aime وتبارطاجيو. والناس اللي قالوا لي في اليوتيوب عاد تمشي لليوتيوب، شوف انا غادي نبقى نخدم هنايا وغادي نبقى نخدم في اليوتيوب. بزاف الناس قالوا لي حنا صحاب نجمه 6. انا ما كنخدمش اليوتيوب، انا كنخدم كنشوف في فيسبوك بزاف، يعني كنخدم في فيسبوك. انا الخوت ما عندي فين نمشي، انا معاكم هنايا ان شاء الله. غنخدم على اليوتيوب، ما كرهناكمش الخوت دعمونا في اليوتيوب باش ما نحرموش الناس النجمة 6 تا هما ما يتفرجوش فينا لا حاشا. هادشي اللي كاين الخوت، تحياتي والله يسهل على الجميع وشكرا بزاف.